مرحبا يا اساطير، 5 نصائح لازم تطبقوها وتسووها بماينكرافت اذا بدكم تصيروا محترفين. واهم شيء النصيحة الخامسة، النصيحة الخامسة هي الاهم، فركزوا انه تحضروا هذا المقطع حتى النهاية. لازم تتابعوا المقطع حتى النهاية لتعرفوا النصيحة الخامسة. واول نصيحة هي انه اذا شفت lapis lazuli، هدول الشغلات، iron، emerald، diamond، ذهب، هدول كلهم ما بتعبرن، هدول ما بيفيدوك شيء. عشو بتروح؟ بتروح على ال dirt. هذا ال dirt يا حبايبي، هذا ال dirt اللي انتم شايفينه هو اندر شيء بهي اللعبة، فلهيك جمعوا dirt. بينما تاني نصيحة يا اساطير واللي هي اذا جمعتوا موارد وشغلات كثيرة، فما عليكم الا تبنوا بلوكات على ارتفاع عالي وتنطوا منها، هيك بتصيروا اساطير. نطوا مثل هيك، نطوا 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 بوم. بينما ثالث نصيحة يا اساطير واللي هي ما في داعي تنزلوا رحلات كهفية وتتعبوا حالكم. رحلات كهفية ما في داعي تنزلوا، ليش؟ لانه موجود عندكم ال dirt، ال dirt موجود وال dirt بيغنيكم عن كل الرحلات الكهفية، هيك جمعوا dirt وبس. بينما رابع نصيحة يا اساطير واللي هو اذا شفتوا هي النار قدامكم، فما عليكم الا تجوا وتعملوا هيك، لانه رح تصيروا اساطير. ايوه هيك هيك هيك، هيك. انا اسطورة. وخامس نصيحة والاهم يا اساطير واللي هي اذا شفتوا هذا الكائن قدامكم واللي هو ال creeper، بس هون شكله غريب، ما بعرف ليش، فما تهربوا منه، لا هذا بتقربوا عليه. شوفوا قربوا عليه، يا سلام، عرفتوا كيف؟ فهذا يا شباب بكل بساطة بتقربوا عليه. واذا كان عندكم بيت، اذا كان عندكم بيت، اذا كنتوا بانيين بيت وكان حلو كتير، فخلوه يجي لجنب بيتكم ووقفوا جنبه، وقفوا جنبه يعني قدام بيتكم، فاهم؟ عرفتوا كيف؟ Amazing! وبس يا اساطير، هون بنكون وصلنا لنهاية هذا المقطع. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشعارات ليوصلكم كل جديد، واذا ما عجبكم فباذن الله المقاطع الجاي رح تعجبكم، فلهيك اشتركوا بالقناة ولا تفوتوا المقاطع الجاي. كل like واشتراك بخليني انزل اكثر، فلهيك اشتركوا بالقناة. طبعا هذا مقطع للمزح بس، يعني للمزح ولا تضحكوا هيك يعني، فلهيك اذا ضحكتوا واستمتعتوا اشتركوا بالقناة، واذا ما ضحكتوا فكمان اشتركوا بالقناة. و bye.